تمارين الشخير سمعتوا فيها قبل؟ اليوم معانا 6 تمارين تحاول تخفف من انقطاع النفس والشخير أثناء النوم. 4 أماكن ممكن سبب الشخير عند الكبار، سواء الأنف، البلعوم الأنفي، البلعوم الفموي، وكذلك الحنجرة. وعند الكبار عادة ما تكون معقدة من مكانين، سبب ارتخاء قاعدة اللسان أو ارتخاء اللهات، وهذه اللي نحاول نشدها بالتمارين اللي بنسويها مع بعض. يلا نبدأ. التمرين الأول نطلع اللسان إلى الأسفل ونحافظ عليه لمدة 3 إلى 5 ثواني. التمرين الثاني نرفعه على فوق. سوينا الأعلى والأسفل، الآن يمين ويسار، ونحاول نضغط على اللسان بحيث أن نضغط عليه لمدة 3 إلى 5 ثواني كذلك. الرابع نرفع اللسان على سقف اللهات ونشد ونحافظ عليه 5 ثواني. التمرين الخامس نرجع اللسان على وراء ونحاول نبلع على خفيف. أهم شيء تحسون بالشد اللي موجود في العضلات حق. التمرين السادس والأخير